18 سنة ينقل الإمام موسى بن جعفر من سجن إلى سجن، 18 عام، وأقل رواية تقول 12 سنة، وتجول بيها بمختلف السجون، السجون الخاصة والعامة. وأكو عبارة لبعض المؤرخين يقول كان الإمام يعاني من أحوال المسجونين أكثر مما يعاني من حاله، لأن شوف قدامه الألم والتعذيب والبلاء اللي كان يشوفه. شلون تعذيب يعني؟ من نمط كانوا غاية بالقسوة. شلون يعني؟ سوي له تنور بمسامير محددة ويوقدون النار ويجيبوه حطوه بالتنور. كان الإمام يشوف الآلام بالخصوص في سجن المطبخ. زين، فانتقل من سجن إلى سجن، وآخر يعني آخر سجن انتهى إلى سجن السندي ابن شاهك، هذا اللي كان طامورة تحت الأرض. هذه عبارة المؤرخين، لا يعرف فيها الليل من النهار.